السلام عليكم. اليوم جمعت لكم 6 ديال السلطات، كل وحده ألذ من الاخرى رغم بساطة مكوناتها. ويلا نبداو بالسلطه الاولى على بركه الله. اول حاجه خديت اللوبيا اللي سلقتها مع ورقه سيدنا موسى والملحه، ضفت ليها الطماطم الكرزيه اللي قطعتها على 4، والخس اللي غسلته مزيان وقطعته رقيق، وحكيت 2 خيزوات وبصله صغيره مشلده رقيقه والمعدنوس. وبالنسبه للصلصه غادي نضيف فقط الحامض وزيت الزيتون والملح. بالنسبه لهاد السلطه يمكن نعوض اللوبيا باي نوع من البقوليات، اما العدس ولا الحمص. نسلقهم حتى همايا مع ورقه سيدنا موسى والملحه وما نخليهمش يهراو. واصلا راني بارطاجيتها معكم في فيديوهات سابقه. وما تنساوش تضيفوا الكمون في جميع السلطات ديال البقوليات الا كان عندكم المشكل ديال الغازات. كنخلط مزيان كاع هاد المكونات وكنديرها في الثلاجه باش تبرد قبل ما نقدمها. نمروا دابا للسلطه الثانيه. فواحد الصحن اللي غارق غادي نفرش الخس اللي غسلته مزيان وقطعته مربعات ونشفته، وغادي ندير من فوق منه الجزر واللوبيا اللي سلقتهم مع الملحه ورقه سيدنا موسى. اما البطل ديال هاد السلطه هي البطاطس الحاره اللي سلقتها ودرت فيها الزعتر والسودانيه وشويه ديال الملحه ودخلتها الفران باش تحمر. وزينت السلطه ديالي بالخيار والطماطم الكرزيه اللي قطعتها على 2، وواحد البيضه اللي قطعتها على 4. اما بالنسبه للصلصه خاصها تماشى مع البطاطس الحاره اللي درت فيها سميتو الحامض معصر، شويه ديال زيت الزيتون والزعتر لانني دايره الزعتر في البطاطس. وطبعا ما ننساش الملحه. غادي نحرك مزيان هاد الصلصه ديالي، ولكن ما غاديش نسقي السلطه حتى لاخر لحظه باش ما يدبلش ديال الخس. اما السلطه الثالثه دابا هي سلطه الارز محبوبه الصغار والكبار، كلكم كديروها. اصلا هاد السلطات كلهم انا عارفه كلكم كديروها، هادو فقط للتذكير وكل واحد كيختلف باللمسه ديالو. بالنسبه ليا كندير الرز اللي سلقته وضفت ليه طماطم مقطع على 4، والخس هو مقطع رقيق، بصله مشلده رقيقه، افوكا مقطعه مربعات، والطون بالزيت ديالو. واللي مختلف هو زبيب، ومرات كندير فيها حتى التفاح من النوع اللي كيكون حامض. كنسقيها بالحامض وزيت الزيتون، وكنعدل المذاق بشويه ديال الملحه، وكنزينها من الفوق بالفرماج المقطع مربعات. واللي من عشاق المايونيز يقدر يستعملو بدل الفينيغريت اللي درت انايا. اصلا غادي تلاحظوا بان جميع السلطات ديالي كنستعمل فيهم غير الفينيغريت، وكلهم يمكن لكم تستعملوا فيهم المايونيز. ننتقلوا دابا للسلطه الرابعه، وهذه من السلطات المميزه عندي. نحتاج فيها الخس اللي غسلته مزيان وقطعته طويل ونشفته. غادي ندير فوق منه البطاطس الحاره بحال هذيك اللي وريتكم قبيلات، مسلوقه ومن السماء بالزعتر والسودانيه، وحمرتها في الفران وضفت ليها الدنجان اللي قليته. وطبعا قبل ما نقليه راني درت فيه شويه ديال الملحه وصفيته وغسلته مزيان، عاد قليته باش يحيد المراره ديالو. وكنزين السلطه ديالي بشرائح ديال البصله، ويا سلام الا كانت البصله مخلله، وبالانصاف ديال الطماطم الكرزيه. وغادي نسمها بلا فينيغريت بحالها بحال السلطات الاخرين قبل ما ناكلها مباشره. هاد السلطه بالضبط صدقوني الا ذقتوها غتوليو مدمنين عليها، خصوصا الى عوض ما تقليو الدنجان درتوها في الاير فراير باش تولي صحيه اكثر. ودابا السلطه فين وصلت يا ربي؟ السلطه الخامسه. غادي نحتاج فيها البروكولي اللي سلقته. الطريقه ديالي هو انني كنديرو في الماء البارد، وكنديرو على عافيه مجهده شويه، وكنكثر فيه شويه ديال الملحه. غير طلع معاه الغليه كنطفيه ونصفيه، كنضيف ليه المطيشه اللي كنقطعها يا اما مربعات صغيره يا اما شرائح، والبصله حتى هي مقطعه مربعات صغيره، والا درت الطماطم شرائح حتى هي كنديرها شرائح. وضفت كذلك الخيزو اللي حكيته في الحكاكه رقيقه، والمعدنوس اللي قطعته حتى هو رقيق. وبالنسبه للصلصه هنايا مختلفه، درت فيها اليوغورت مسوس وشويه ديال الحامض وشويه ديال الملح، وضروري كذلك من الفلفل الاسود، انا ما كنديروش حيت كيضرني. هاد السلطه ممكن تضيفوا ليها لدان فيمي وتقطعيه رقيق كيتواتى معاه مزيان، انا ما كنستعملوش. واخيرا كنزينها من الفوق بشويه ديال الكركاع. انتقلوا دابا للسلطه الاخيره، وحتى هي من السلطات المحبوبه عندي، كتشبه شويه لسلطه نسواز.
كنحتاج فيها الخس اللي غسلته مزيان وقطعته على شكل شرائح طويله، وضفت ليها الفلفله المشويه، تقدري تستعملي جميع الالوان، هنا استعملت غير الحمراء، ودرت ليها واحد الخياره اللي قطعتها على جوج، والطماطم الكرزيه اللي قطعتها حتى هي على جوج. والبطل ديال هاد السلطه هو الدجاج، خديت ستار ديال الدجاج قطعته على شكل شرائح طويله، نسمته بالزعتر والكمون والملحه وشويه ديال السودانيه، وسخنت 2 ولا 3 ديال المعالق ديال الزيت وقليتهم فيها، وزينتها بشرائح ديال البصله، ومن الافضل يكونوا مخللين. بالنسبه للصلصه كنحتاج فيها حامضه معصره، معلقه ديال الزعتر، 2 تومات محكوكين في الحكاكه الرقيقه، وزيت زيت. كنخلطهم مزيان وكنسقي السلطه ديالي في اخر لحظه. وهذا هو الشكل النهائي ديال السلطات ديالي بستة. كنتمنى يكونوا عجبكم. نتلاقاو فاش نجمع لكم 6 السلطات اخرين. خليتكم في امان الله.